تعالوا نشوف عملنا الجمال ده ازاي. شايفين الفرخة ما شاء الله حلوة جدا. اول حاجة هحط زيت واحط مكعبين زبدة كده، وهحط معلقة لحمة واحدة بس، وانزل ببصل مفروم كده. عاملة حوالي 3 بصلات كبار كده. انا حطيت معلقة لحمة بس، لو انتوا حابين تحطوا كبد وقوانص براحتكم اللي انتوا تحبوه. فلفل اسود، نطرة قرفة، ونطرة بهارات لحمة، ودي جوزة الطيب تبقى جميلة جدا. بشرتها كده، وحطيت ورق لورا، وهحط الملح واقلب كده. هي كده خلاص البصل دبل واللحمة اتعملت. هحط الرز بتاعي، ده حوالي كوباية كبيرة رز، واقلب كده. اقلب فيه شوية كده. بعد كده هحط له حوالي كوباية الا ربع مية كده، واقلبه واغطيه شوية واسيبه. شايفين دخل في السوا اهو، ما يبقى بالشكل ده كده. عندي بقى الفراخ بتاعتي غسلاها كويس جدا، بصلة مفرومة، حطيت عليها فلفل اسود ودعكتها كده. وادعك بقى الفراخ بتاعتي من كل ناحية كده، ومن جوه بقى ومن تحت الجلد، وادعكها دعكة حلوة كده بالفلفل الاسود والبصلة ده كده زي ما انتوا شايفين كده. طبعا انا كنت مطلعه الفرختين دول كنت هعمله، بس اما حشيتها ولقيت الفرخة ما شاء الله مقلبظة وشكلها حلو كده، اكتفيت ان انا عملت واحدة وعينت واحدة تنفعني اليوم تاني. هي الفرخة كيلو، 1000 جرام كده. هحشيها بقى. ده الرز اللي انا عملته باللحمة مفرومة، هحشيها كده، بس طبعا مش هملاها قوي عشان ما يتفرطش مني، او ما يستويش. لو ملتيها قوي الرز مش هيستوي كويس. واحط بقى احشي تحت الجلد كده، وبرده مش كتير قوي عشان ما يفرقعش الفرخة مني كده بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده. واقوم قافلاها بقى بتاعه شيش طاووق بقى او باي حاجة عندك كده بالشكل ده كده. وطبعا انا حشيت الحتة اللي هي جنب الورك دي كده، شايفين قفلتها بالشكل ده كده. وقمت عاملة رجليها بورق فويل عشان تبقى ماسكة جامد كده، وبرضه ما تتعملش مني في الشوربة. شايفين عاملة ازاي؟ شايفين ماسكة نفسها وحلو جدا. هعمل بقى الشوربة. مية سخنة حطيت فيها فلفل اسود، ورق لورا، وفلفل اسود حب وحبهان، وهحط بصلة وطماطم والملح بتاعي، واحط الفرخة بقى كده. طبعا هسيبها براحتها ما تستوي، بس نبقى واخدين بالنا منها برضو عشان ما تتهريش. شايفين اهي ما شاء الله استوت كده. دهنتها بقى، ده معلقة زبدة عليها معلقتين لبن، وحطيت عليهم معلقة صلصة صغيرة، وقلبتهم مع بعض كده، ودهنتها بالشكل ده كده زي ما انتوا شايفين كده. وهحطها في الفرن. شايفين الجمال طلعت عاملة ازاي؟ ما شاء الله حلوة جدا، وتنفع قوي للعزومات، وتحفة وجميلة جدا وبألف هنا. لو اول مرة تشوفوني انا غاية، متنسوش تشتركوا في القناة.